يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام.
يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام.
يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام.
يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام.
يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام. يا الله يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام.